زي ما شفنا في حلقة جعفر العمدة الحلقة 18 ان زي عيطر واحد تجري وهي بتعيط وتقول لهم ان جعفر تم القبض عليه في قضية مخدرات. طيب ايه اللي حصل مع جعفر؟ تعالوا ما نشوف ايه اللي حصل واللي هيحصل في الحلقة اللي جاية. الحلقة اللي فاتت ان كان جعفر شايف ان في حد هيعطله او هيعمله مشكلة في المطار او حد بيراقبه، فلما نزل فقعد فلقاه قاعد جنبه فشك في امره، فبدأ يراقبه من بعيد لبعيد جعفر، وهو كمان الولد اللي راح يحطله المخدرات في شنطته بيراقبه. فقام وقف جعفر فبيبص لقى المرايات، فالمرايات بدأت تكشف له ايه اللي بيحصل وراه. وشك كمان في زينة اللي هي عايدة، وبعدها سابه وخلاه حط المخدرات وتجاهله خالص. وبعدها الراجل ده مشي، فبدأ جعفر يبص حواليه في كاميرات ولا لأ، وخاصة ان وخبطوا اول ما مشي، يعني قابلوا الاتنين قابلوا بعض فخبطوا، فعشان يبص ويشوف ملامحه ووجهه كويس راح وقف مع شرطي واتكلم معاه، فتأكد ان في حاجة غلط، فشاف الوقت وشاف الكاميرات اللي حوالين المكان. وبعدها عمل نفسه ان هو خلاص هنقبض عليه في مطار لبنان، وقال لعايدة ان هي ملهاش علاقة بيا وان هي مطلقة. وركبوا الاتنين هي راحت مصر وهو كمان راح مصر. فهو لما نزل مصر كمان هو مرضاش يروح على البيت، فخوفا ان هو يكون عاملين له كمان كمين، وان هي تقول لك كارم وتقول لشوقي ان هو خرج، وبعدها اهله هياخدوا له محامي وهيروحوا له وهو يعمل قدامهم وقدام عايدة ان هو فعلا مسجون، وان هو يعني مش مديهم خوانة، وهو بيعمل لهم كمين، هو ان هو بيفكر مع نفسه بس كلهم. وهيروح له كمان شوقي في قلب السجن وهيقول له يعني ان انت هتاخد اعدام بسبب المخدرات، وهيخرج جعفر وهيكون عامل كمين وهيضرب شوقي، وهيقول له ان طار العمدة هيفضل على طول مفتوح وكبير يعني كبر، وان وداد ديت ما تستاهلش الا انت وهي تستاهلوا بعض. وبلال شامة هيروح لسيف ويطلب منه إن 1,000,000 جنيه ان هو بس يعرفوا طريق ابوه. وما تنسوش تكتبوا لي تحت في التعليقات توقعاتكم زي توقعاتي ولا لا. والى اللقاء في فيديو جديد، وما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس. يلا سلام.